تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. الله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. إن رحمة الله قريب من المحسنين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا رحمة للعالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. آمين. الله وعلى
أحييته منا فأحيه على الإسلام ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان یا رب العالمین. قرآن پاک کی تلاوت قرآن قرآن سورہ یاسین اس کا پڑھیں گے. روشنی یا سلام متعدد بار ختم شریف سے پڑھنا مل جائے سب کلام اللہ کا بلند بارگاہ میں پیش کرتے ہیں. تاجدار مدینہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بلند بارگاہ میں ہدیت پیش کرتے ہیں. قبول منظور فرمائے. حضرت آدم علیہ السلام کو لے کر ہمارے آقا علیہ السلام سب کی دعاؤں کو پیش کرتے ہیں. قبول منظور فرمائے. صحابہ کرام تابعین تبع تابعین سب کی دعاؤں کو پیش کرتے ہیں. قبول منظور فرمائے. تمام اولیاء کرام بالخصوص صادقانہ پیش کرتے ہیں. سب کے توسل کرو یا الہی کو گناہ گاراں سے اگاراں خطا کاراں یا اللہ تیری رحم بہت وسیع ہے. یا اللہ اپنی رحم یا اللہ پڑھنے کے اندر قرآن کے اندر جو بھی غلطی بتائی اپنی رحمت فتح کے معاف فرما. یا الہی گناہ گاراں سے اگاراں خطا کاراں اپنی رحمت سب کے سارے گناہ معاف فرما. یا الہی سارے گناہ والے نہ ویکھ. یا اللہ اپنی رحمت والے ویکھ سارے گناہ معاف فرما. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وسلم برحمتك يا ارحم الراحمين.